عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الفل أو صباح الفل على حبايبي ومتابعيني اللي زي الفل. الوقت بقى النهاردة هنعمل ايه يا حبايبي؟ الفراخ كده المشوية بطريقة بقى حنونة. بس قبل ما نبدأ فيها نصلي على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام، نكسب صلاة النبي، وانزلوا في الكومنتات صلوا على النبي. وبحب أشكر فانزاتي ومتابعيني اللي فرحوني ان زادوا المشتركين، زادوا عندي وجيش حنونه كده هيكبر بيكم، ووصلوني ل1000 مشترك عشان افتح معاكم بث مباشر. الوقت بقى حبايبي هنعمل ايه؟ عندنا فرخه متقسمه 4/4 مغسوله وزي الفل كده زي القشطه، ودي الكبده والقرصه والقلب بتاعها. وطبعا انا مشققاها كده حبايبي، مشققه الصدر كده، الصدر مفتحاه كده عشان يشرب التتبيله، والورك منغذاه كده بالسكينه. في التتبيله ايه بقى؟ بصله وطماطمايه وليمونه ومعلقه كبيره خل وعلبه زبادي، والتوابل بتاعتنا ملح وفلفل اسمر وكمون وكركم وكاري والسبع بهارات والسكر. كل التوابل دي هنحطها في الخلاط مع بعض. هنحط يا حبايب قلبي الطماطم والبصل. ما تنسوش اللايك، واللي لسه ما اشتركش يشترك ويفرح حنونه ويزود لي المشتركين كده. والخل كله في الخلاط يا حبايبي. وهنعصر الليمونه، ما نحطهاش بقشرها عشان القشر بيمرر. هنعصر الليمونه كده، وهنحط التوابل اللي قلنا عليها سريعا، ملح وفلفل وكمون وكاري وكركم ونطره سكر. عندكم عسل نحل حطوا معلقه صغيره عسل نحل، والسبع بهارات. هننزل بيهم كده في الخلاط. وهننزل بعلبه زبادي. ما عندكوش زبادي وعندكم لبن رايب حطوا لبن رايب، ما عندكوش لبن رايب وعندكم لبن عادي حطوا ربع كوبايه لبن حليب من العادي. حطينا اهو الزبديه. وهنضربها بقى في الخلاط، ما نحطش ميه ولا اي حاجه، هنضربها في الخلاط واجيلكم. دلوقتي يا حبايبي انا ضربت الخلطه في الخلاط اللي قلت لكم عليها اهي. انا ما بحطش زيت ولا اي دهون، كفايه الفرخه برده مهما بنشيل دهونها بيبقى فيها دهون. هنجيبها بقى في البوله او في اي حاجه بقى هتعينوا فيها التلاجة. طبعا يا حبايبي التتبيله دي الفرخه بتقعد فيها من بالليل للصبح او من الصبح لبالليل، المهم بتبات في التتبيله. يعني مستعجلين يا حبايبي، سيبوها اقصى حاجه ساعتين في التتبيله دي. هنجيب بقى كده الفرخه وندخل بقى في الفتحات اللي احنا عاملينها في الصدر كده. الخلطه اصلا والله ريحتها جميله، هتعجبكم ان شاء الله باذن الله. كل مره هشويها لكم بحاجه شكل. طبعا بعد ما بنتبلها كده بنغطيها بورق استريتش او بكيس نظيف ونحطها في التلاجة. طبعا بعد ساعتين اقل حاجه او من بالليل للصبح بقى نولع عليها. ازاي؟ عشان انا مش هولع لكم حبايبي عليها عشان الفيديو ما يطولش. عايزين تدخلوها الفرن حطوها في صينيه بكل تتبيلتها اللي في الطبق والميه اللي هتنزلها، وما تحطوش ميه ولا حاجه، وغطوها بورق زبده وبعدين ورق فويل ودخلوها على الفرن تستوي. حمروها تحت الشوايه على الجنبين، يعني على الجنب ده وبعدين نقلبها على الجنب ده في التحمير. عايزين تحطوها في الصينيه ومعاها نص كوبايه ميه وسووها على العين. اما تغلى على نار عاليه وطوا وتغطوا الصينيه لحد ما تستوي، وتقوموا مدخلينها تحت الشوايه على الجنبين. ده لو عايزين تسووها على عين البوتاجاز يعني. وبعد كده بقى تكونوا مجهزين فحمايه. انا هعملها كده، هجهز فحمايه بعد ما اشويها على الجنبين، واقوم طشه الفحمايه فيها كده بعد ما تتحمر في الصينيه، واغطيها بالورق الفويل. وبعد كده بقى نقدمها على بقدونس او على حاجه. وتتبيلتها دي بتتغمس بها الرز بقى بشعريه، تحطوا تتبيلتها بقى في رز مبهر، في ميه الرز المبهر ان شاء الله. نعمل معاها الرز وكده
هتشوفوا بقى شكلها النهائي في الصوره المصغره. بالله عليكم حبايبي ما تنسوش اللايك، واللي ما اشتركش في قناه عالم حنان ينزل يشترك فضلا وليس امرا، عشان انتوا يعني والله العظيم تعرفوا انتوا فرحتوا قلب قد ايه بعدد المشتركين اللي زادوا وعدد اللايكات. يعني ربنا يخليكم ليا يا رب، ودايما كده اكون عند حسن ظنكم، وربنا يفرحكم ويخلي لكم اولادكم زي ما انتوا فرحتوني وجبرتوا بخاطري. عايزه عيلتي تكبر بكم كده ومعاكم عشان اعمل لكم روتينات وفلوجات والكلام ده. حطينا بقى الكبده والقلب والحاجه هنا، وهنحطها بقى في كيس بلاستيك. معلش يا حبيبي بعتذر على ايدي، يعني هغسل ايدي بقى واحطها في الكيس. دلوقتي يا حبايبي اهو تبلناها، ولازم نحط اللحم تحت في التتبيله يا حبايبي. معلش بس اصل اللي بيصورني مش عارف لسه يصورني. بنحط التتبيله اللحم في التتبيله كده من تحت والعظم فوق. تبلناها اهو في ايا كان. بنغطيها بقى بستريتش رول، بس انا ما عنديش فهحطها في العلبه في كيس، يعني هحطها بدل بستريتش رول في الكيس. نحطها بقى ايه على الرف في التلاجة من بالليل للصبح، او من الصبح لساعة الاكل، او ساعتين بالكتير قوي. وقلت لكم بقى على طريقتها في الفرن وطريقتها على عين البوتاجاز. ويا رب حبايبي لو عجبكم الفيديو ما تنسونيش بقى في الاشتراك. انا واثقه من الجيش بتاع حنونه ان هيدعمني. ربنا يخليكم يا رب ويديكم الصحه ويخلي لكم عيالكم واي حد نفسه في اي حاجه بيتمناها يا رب يا رب دايما ينولها له، زي ما فرحتوني وفرحتوا قلبي وجبرتوا بخاطري ومشتركين زادوا. يا رب بس توصلوني ل1000 مشترك، وعايزاكم كده توصلوني لان كل الناس تشوفني، وتحطوا لي لايك حلو وكومنت جميل، تصلوا على النبي عليه افضل الصلاه والسلام، وتكتبوا لي على اي فكره جدا انتوا عايزينها. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.